السلام عليكم. أنا هررينتين ديش خو إثيوبيا بنتا هرر إثيوبيا بأحد بادنته سنان زنام هررينتا هرر يسين نزارو ساج أوجي كاتش بين بشنتيو إثيوبيا بأبزح زيو حلو هرري سنان زنام كل ضعفة إلي سال النار ولكن خباد راديو وتلفزيون محطة حليو الزوبي سيننزال لبايتي كما يكد لزكلا يليتال يلزال زمان حلي حتى بجيح إثبات بسوتخو لساساوا متينتا تقراقب خوام حاركو ولكن بجيح التقيب الخوم بعد وتخوما سعودي بس راح مستمت نارخو الزوبي حل تورنتو ديشكو تورنتو رحيوا ولداشي بحمد سديشكو أسرع زحتين زحت أنا حمستي 1995 غريغوريان بي جون ورحبة يباد ديشكو ولداشي بحمسة حرت ولداش بحديشكو حمستين ولدي يباد بيتا ولدا الزوسا زي قلنيو تورنتو بحلنا تورنتو فوين زيغاس هو سبب سعودي بعد بإثيوبيان إيرلاينز بيدلقين نارخو أزوب حل سعودي بهم سعودي أريبيان إيرلاينز بيدلقين نارخو اسكوتمت بحر اسكوتمت لتجديد وخنزال كونترات بين نار دلقازي نارخو زو كنت بقدور وقتي منبرتي يتفرقسنا إذا خان لبايتي ملوب استقرار أشباز أخباد ولدا شلم استقرار أشباز الباد زال وقت دولة تورنتو النارا وزوقت بتورنتو فوين هجرة لأقرب خما فتم يتقبلوني ديشخو دبي ديشخو سا هاتسم بي كمباني دلاغ بوخو آي تي بي إلى هوجي مزودة بيت حلقو هرالي سنانزنا بعد بي بجي حتى بعد بي زيتشيحا قوم انتا علي إثيوبيا بزالو قومي ياشكوتا بجي حتى بزالندا لكن إنسى زنبي بجي حتى متبيتن الناس لخطر انتا سنان زنا يتمس بنا لفرقال بجي حتى تبيتن نقرات تزناشم للتمس لنتفرقانا أولهم متلمد وبعد مزقح لي بجي حتى متشيح زنبي زنسنا قومي انتنا على يكسيم زنار عدد زنا حلك زنجيب الزايد النار أخام زال نبي والتايبة بجيح زنا قرا قبنا ما جايبه نبر نقرا باز نبي هرر بنبر نقرا حلك زنام إزايدال عدد نوا سنان زنام يتكيرحل حلو أدي سبب كابيتال سيتي بجيح حلو أزوك صوم تردو بهم بجيح حررياج حلو على يدري روحك بيست يتسالاش لكن مسامت سيو بعد زو سنان يتكيرح كتوا عدد يتكيرح كتا ينفع المتمامس التاقري ديجال كاجي بزال ناش بي أخا سموت بزال تورنتو بزال أستراليا بزال كيسين ده تورنتو بزال سموت زوبي مبرتي زوبي تكشو قروح انت استاذوهم يتولد زالو يليك زالاش يبزالاش يليك زالاش ولداش لي تبزاش يالهم حتى منظمة بيه حد قرتاقيبت النارة هزوهم فيزبال تقوفا بيهم سنانزيو يكوما سنانزيو بيليكو كتا قار بيسالو كيسي ولداج هوايز بح سنانزيو يلم دالو بجيح زيو ولكن مدرسة زحارسة مال تجمع يولوزال هرر زي سن صبح داما يتمس بيحل قار زي زرقا بسام يسحد انت قار ب سنانزو بيسان نوما سنانزو يقول لازال الزوزو ممكن ليك يتمس بحل يسحد انت يوخدر ماش ب سنانزي بوحشاش بهم سنانزي بيسين سنانزي يوكسالاش الزوشي أستراليا بين قران كتب لحدوما يسين نار والداش يوم
ديبي مزوكت بمتكيرة حلبة من اللي كوسو تا انت بجيح هرا رياش السامة بو كاجز وتاج بي بتنج بكله تايبهم حلو ولكن بتنج بزالاجهم زال يكسي حلقي به زيك بايوغرا يتكيرا حل التاجرين كاج بي كلتي تما سيديتا سنان زو قدير سوزيت ورد سا ولي يجعل والدي سنانو يسين نامل هر شيء سنان يتكيرا كتا بعد بقدير دلاغة مدلق حلبة زي غيرو دلاغة حلقر عن وقاميخ بجي حوقتي بعد الحرقوم ولكن حرق قرم حجر وقت للنارة ولكن زاشو شي حلقرا كاج بزال عجلم كاج بزال بجيح زو يتمسال زوقت الخانة قرا بعد بهم زيك بي سنان زي تتمسكوتا زال حكومة بعد بزال حكومة هرري حكومة يوم موشا فز بي تبيك بي يتخيش هذا الشيء انت خياشو بزالو شي حلقرا وزاشو شي حلقرا وكاميخ حلقرام إلى كاتي مليت أزال بانتا يشي ملي بعض نسو هررياج بجيح كاجي بيتبيتن ومزالاش انت يوما زالو واتاجا مبهم يشي ورد يكوتا يتخيشان